مساء الفخامة والأناقة عليكم. شوفوا لي هذا الجمال اللي توفر عندنا، بس انتبهوا لي وركزوا لي بالتفاصيل الموجودة. شوفوا لي الشغل، هذا الشغل الصح. طبعا شوفوا لي النقشة اللي موجودة بيه، تكون على شكل سعفة، تخبل كلش حلوة، واكيد ثقيلة تكون مو خفيفة ابد. هذه قطعتين اللي هي البشت والحزام، الحزام تتحكمون به حسب الخصر. قولوا لي هاي القطعة دايمكم ايش راح تراهمون عليها؟ شوفوا لي الالوان اللي توفرت بيها، توفر باللون النيلي. شوفوا لي النقشة وجمالته، وشوفوا لي الياخة والحزام، غرام هذه القطعة، غرام كلش حلوة وراقية. وشوفوا لي اللون الابيض، حرفيا عبالك عروسة. هذا اللبس يعني مال مناسبات، مال طلعات يومية، حلوة فخمة، وأكيد متوفرة بها جميع القياسات. إذا حبيتوها تقدرون تطلبوها أونلاين، وخذوا لكم نظرة بسيطة وشوفوا لي التشاكة اللي نسيت أقول لكم عليها. و bye bye.